وسط اجراءات امنية مشددة انطلقت من محافظة كربلاء المقدسة اولى قوافل الحجاجة من محافظات البصرة والمثنى والنجف الاشرفة الى الديار المقدسة في المملكة العربية السعودية عن طريق البر باتجاه منفذ عرعر الحدودية بعد اتخاذ كافة الاجراءات اللازمة لسلامة وامن الحجاج احنا جئنا من السماوة والحمد لله وشكر جئنا من السماوة جئنا طريق كربلاء والباحثين مذيت الزائرين ورحبوا بنا والحمد لله وشكر ووفروا كل مكانات للحجاج ومكان امن ومن غذاء ومن ما ومن كل شيء والحمد لله وشكر ورحبوا بنا سنهم عينتهم ورحنا سنلعان مرحبين بنا وكل الحجاج مرتاحين والحمد لله ان شاء الله نصل وندعي هناك في العراق أن نكون بخير الانطلاق ان شاء الله جيد جدا وممتاز والحمد لله ودعاءنا للعراق أنه يعم الأمن والأمان أهلنا وبلدنا وناسنا وعراقنا ويعود الخير وان شاء الله الخير موجوده والعراق هو بلد الخير وبلد الحضارة وبلد الإسلام وبلد كل الديانات ان شاء الله رب العالمين وان شاء الله نعود بخير وسلامه نتم من مناسك الحاج منطلقة القافلة البارحة العصر توجهنا بمدينة الزائرين البارحة بطنة واليوم توجهنا السهل الخدمات طبعا خير من الله موجودة وكاملة والتجهيزات زيانة والتعاون الخدمة الموجودة من كافة القواطع الصحية والعسكرية والطبية والدعم موجود من كل الجهات الحكومة المحلية في محافظة كربلاء المقدسة أعلنت إكمال كافة الاستعدادات الأمنية والخدمية واللوجستية لاستقبال قوافل حجاج بيت الله الحرام والذين سيبلغ عددهم هذا العام أكثر من أحد عشر ألف حاج سيسلكون طريق الحج البرية مرورا بمحافظة كربلاء المقدسة طلاق الطلاق الأولى لأفواج الحجاج على الطريق البري حقيقة رح يكون عددهم هذه السنة أكثر من 11 ألف حاج إن شاء الله حكومة كربلاء المحلية وضعت الخطط التي تساعد في تسهيل ذهابهم وإيابهم سواء الخطة الأمنية أو الخطة الخدمية مثل ما تعرفون هذه المحطة راح تستقبل حجاج من كل محافظاتنا والسنة التميز بهذه العام أنه حسب معلوماتنا وتنسيقنا مع هيئة الحج والعمرة أنه الأخوان بالإقليم سيمرون بهذه المحطة سنكون باستقبالهم وتفويجهم وتقديم الخدمات لهم أسوة بابناء العراق كافة تستمر محطتنا بتقديم الخدمات لتفويج آخر حاج باتجاه ديار المقدسة هذا وسخرت الحكومة المحلية وهيئة الحج والعمرة العراقية كامل إمكاناتها لخدمة ضيوف الرحمن وتعمين جميع سبل الراحة لهم والذين سيسلكون طريق الحج البرية لإداء مناسك الحج من كربلاء المقدسة معتزل عبودي زاكر والتيفي